السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير وصحة جيدة ان شاء الله. مرحبا بكم فيديو جديد على قناتي، قناة نورة للطبخ المغربي. ما بقى طبخ، راه رديناها بيجامه، هادشي اللي عطا الله، ما عندي ما ندير. المهم هنايا جبت لكم بيجامه غزاله الصراحة، مبرده، توب خيط، توب زوين بارد في هذا الصيف هذا ما تحتاج دابا. نتوما كي كتشوفوا عندها هاد الدريسات هادو من هنايا من ال col، عندها في الكمام كما كتشوفوا، في الكمام دريسات، الكمام 3/4، غزاله ومبرده باثمنه مناسبة، ثمن كما نقول لكم ثمن خيالي، وعريضه، راه عريضة تمن لتحت عريضة، حيت كيكون لتحت يعني ملي كتكون تلبس جلابه ولا كضيقها. هادو عراضين وغزالين الصراحة، فيها اللوينات ديال الصيف، اللوينات ديالها هما هادو، كاين في l'orange بارد، وكاين في ال rose grenat، هاد اللون هذا ما جاي ليموني ما جاي rose، وكاين زريرق بارد كي كتشوفوا، غزالين صراحة وثمن مناسب جدا كما قلت لكم، ثمن 60 درهم. لا غلا عليك مسكين، راه ما تلبسي وتبردي في هاد الصيف هذا. بيجامه واعرة الصراحة، زوينة. ندوزو للشكل الثاني ان شاء الله. وهذه البيجامه يعني الشكل الثاني، هذه اللي كتجي زوينة وفيها هاد البلية من هنا اللي ما كتبينش الكرش صراحة، حتى هي توب خيط، الكمام 3/4، كيجيو على هذا الشكل هذا، نتوما عراضين les tailles فيهم من XL حتى 4 XL حتى 4 XL، واللوينات صيفية كما كتشوفوا، اللوينات كلهم صيفيين زوينين مبردين. نتوما التوب صبني وعاودي، فيها لوينات حتى هي صيفية، فيها هذا اللون هو اللي في المانكان، فيها هذا، فيها هذا اللون rose، فيها هذا اللوين هذا، هذا وهذا فيهم الفرق، هذا فيه الصفر هذا ما فيهش الصفر، وفيها هاد اللوين هذا. صراحة كيجيو غزالين. انا نحل لكم واحدة اخرى، الثمن نفس الثمن 60 درهم، 1200. ثم هذا لوين واحد اخر، توب نفس التوب. هنايا عندهم هاد البلية هادي باش ما كتبانش الكرش، كتخبي الكرش. لوينات زوينين صيفيين، نتوما الشكيل شحال توب غزال غزال بمعنى الكلمة، رطب. الثمن كيبقى 60 درهم، 1200. لا غلا عليك مسكين، غير اللي ما بغاش تبرع في هذا الصيف هذا. ندوزو للموديل 3 ان شاء الله. كما قلت لكم راه فيهم les tailles كبيرة من XL حتى 4 XL، عراضين. نتوما الزواقه كيف من اللور كيف من القدام. الثمن ديما كنقول لكم 1200، لا غلا عليك مسكين، غير اللي ما بغاتش تبرد في هذا الصيف. وهذا الشكل الثالث كيجي على هذا الشكل هذا، هادو بالكمام، الناس المتحجبات بالكمام، ولا حتى اللي كتبغي الكمام يعني في الدار ماشي مشكل. عندها هاد البابيو هنايا، توب نفس التوب، طول طوالين. هذه ال XL، توب راه نفس التوب نتوما، توب خيط غزال qualité، ما تخافوش من صبن ورد. الثمن كما قلت لكم دائما نفس الثمن. نتوما بيجامه غزاله، الصيف مبرده، التوب ديالها مبرد، فيها جوج لوان. هادشي اللي بقى ليا، كاين هذاك اللون وكاين هذا اللون، هذا l'orange، ما كيبانش في التصوير مزيان، ما عطيش حقه. هذا ال rose وهذا l'orange، هادو هما اللي بقاو لوينات صراحة غزالين. هذه L وهذه ال XL، هذه اللي في ال mannequin ال XL وهذه L، نفس الثمن 60 درهم، 1200. اللي بغات شي حاجة تواصل معايا، غنخلي الرقم ديال التليفون في الفيديو ان شاء الله. مرحبا والف مرحبا. كنتمنى البنات يكون هذا الفيديو هذا طريف خفيف على قلوبكم، وما تنساوناش ب les likes ديالكم، كومونتيراتكم الزوينة ان شاء الله. واللي بغى شي حاجة مرحبا والف مرحبا. كيف ما قلت لكم بيجامات زوينة، اثمنه مناسبة، 60 درهم لا غلا عليك مسكين، والثوب وال qualité. مرحبا والف مرحبا. انا نخلي لكم النمرة ديال التليفون ديالي، اللي بغى شي حاجة واللي بغى يتواصل مرحبا.